أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام وسبعين أيام حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور والقلب واحدة وقلت الأرض والجبال فسكتا دكا واحدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة وهو العليم الذي خلق سبع سماوات ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت وانظر البصر نستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض